السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله الذي ارسله بالحق بشيرا ونزيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفي فرقانه الحميد. شكري اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وقال تعالى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت وقال تعالى في شان حبيبه ومحبوبه مخبرا واميرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شكرا لوجود ابراهيم اللهم صل على محمد وعلى ال آه محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم إنك حميد مجيد بلا ولا بكماله <سؤال> كَشَفَتُ الدجى بجماله حسنة جميع خصاله صلوا عليه وعاله

সোরে কে তোমারে করিল শ্রীজন করে যে তোমারে করিল শ্রীজন তাই ভুলে আছো কর্লা গিয়া মতন জমা কর্লা গিয়া হা লা ইলোলা লা

محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم